مصطفى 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 منبعه للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ضيفا مصطفى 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 منبعه للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ضيفا حن قلبي له فذا شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء مصطفى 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 منبعه للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ضيفا حن قلبي له فذا شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه كان في هديه منهجا وسطا كانت تصعده بسمة البسطاء سيد في الكرم قمة في العطاء مصطفى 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 منبعه للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ضيفا